تكون مزيانه. كيف ما كتعرفوا اليوم عيد زواجي كيف ما وعدتكم في الانستغرام وقلت لكم بانه غادي نشارك معكم التحضيرات. كنا ناويين اننا نديروه في الريستورون ولكن مع كورونا والحجر الصحي راكم عارفين ما قدرناش. داكشي علاش قررت انني ندير الريستورون في داري، وداكشي علاش اليوم كاين معايا الشاف ميلريك اللي هو شاف ادوميسيل صديق ديالنا، جا باش نديرو انا وياه دي بلا ديال لا غاسترونومي. عنده تبارك الله دي بلا زوينين وقلت انني ندير معاه واحد الفيزيون ما بين الطبخ المغربي والطبخ الفرنسي. يعني كنتمنى ان هاد الافكار يعجبوكم والاطباق يعجبوكم، وشكرا لكم. وكيف ما كنقول دائما الا عجبتكم لا فيديو ما تنساونيش من جيم وتبارطاجيو لا فيديو ديالتي وتخلي لي تعليق، وعلاش لا تابوناو في القناه ديالي، وشكرا لكم. Bonjour Méric. Bonjour Anna. Ça va? Oui et toi? Oui, ça va. Je suis très contente de pouvoir partager ce moment avec toi. Moi aussi, c'est un grand plaisir. Merci beaucoup. À présent, est-ce que tu peux nous en dire un petit peu sur toi et sur ton parcours? Alors, je me présente, je m'appelle Méric Palan, je suis un jeune chef de cuisine qui a 25 ans. Pour l'instant, chef à domicile. J'ai pu faire de belles maisons en France et ainsi qu'au Luxembourg, ce qui m'a permis de faire un concours au Luxembourg sur l'ail noir et que j'ai remporté, ainsi qu'un concours au Japon aussi sur l'ail noir que j'ai remporté aussi. Ah bah bravo. كما سمعتوا تبارك الله عليه، شاف يعني باقي صغير في البدايات ديالو، ولكن عنده مهارات كبيره اللي خلاته انه يفوز بجائزه في لوكسمبورغ في المسابقه ديال لي شاف، من بعد في اليابان. يعني تبارك الله عليه تيخرج من يديه الذهب. ما نكثرش عليكم الهضره، وان شاء الله غادي ندوزو للوصفات وندوزو للدغيساج. شكرا لكم. وغادي نقدموا لكم هذا الطبق هذا ان شاء الله بلاصوص ديالته بالخضيره اللي مرافقاه، طبق ساهل وزوين وبنين. Alors ici nous avons le mélange poireaux, carottes, oignons, céleri. بالنسبه للوصفه اللي غادي نعطيكم اليوم، هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا مقله درنا فيها خضيره مقطعه صغير كيف ما كتشوفوا. هنايا عندنا خيزو وعندنا البوارو ولا البورو، عندنا شويه ديال الثومه وعندي شويه ديال الكرافس والزيت والملحه. كنشحروهم مزيان وغادي نعمروا بهم واحد هذا لي كورجيت غنوري لكم كيفاش. Alors ici nous avons les courgettes grillées à l'huile, juste un petit peu de sel. داكور. كيف ما كتشوفوا ها نتوما الكورجيت قطعناها رقيق وصافي دوزناها في مقله مع شويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت. Ajoute la sauce soja pour déglacer les légumes. ومن بعد ضاف شويه ديال صوجه حلوه الخضراء باش تعطي الحلاوه للطبق. Alors, et on laisse réduire pour que ça crée un petit caramel autour des légumes. داكور. غادي نخليها حتى كتولي شويه كراميليزي. Alors ici on a mis les petits champignons asiatiques, c'est des shimeji à mariner dans de la sauce soja sucrée avec un tout petit peu de sel. فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا دار هاد لي شامبينيون صغار هما ازياتيك سميتهم شيميجي. دار لهم غير شويه ديال الصوجه حلوه، ولكن ممكن ديروا شويه ديال الملحه مع شويه ديال السكر، ولكن صعيب يمكن تلقاو هاد لي شامبينيون. على العموم ممكن ديروا لي شامبينيون العاديين. فوالا كيخليهم كيرقادوا هكا ما كيطيبهم ما والو، غير كيخليهم في هاد لاصوص الصوجه. Alors ici on va vous préparer le cannelloni. Donc ici on a les courgettes, ici on a les légumes, ici on a le petit plateau donc pour pouvoir les mettre au four après. Donc ici il faut toujours penser à humidifier le plan de travail avant de mettre le film alimentaire. داكور. قال لكم بلي خصكم تفزقوا شويه البلان دو ترافاي قبل ما تديروا عليه هذا البابي فيلم. Voilà. Donc on va commencer par étaler les petites courgettes bien grillées. فوالا هانتوما بدات يدير لي كورجيت وحده فوق وحده، ولكن هانتوما شفتوا وحده Donc فوق on les وحده. superpose bien de moitié comme ça. فوالا ها كيما شفتوا راه غير دوزناهم في واحد المقله مع شويه ديال Voilà, الزيت 4 والملحه. comme ça va. قال لكم 4 كافيين. On garnit bien au début. هذيك في الاول نعمروهم مزيان. Donc là on n'hésite pas à bien garnir. صافي كيبدا كيلوي بحال السوشي، يرد هذاك الكورجيت ومن بعد تحيد البابي فيلم وكيلوي. Et ici on va venir tailler chaque bout pour qu'on ait quelque chose de très net. هانتوما حيد دوك الجنيبات. Voilà. Et ici on va venir le récupérer pour le صافي poser ici. وحيدها ودارها
فوق البابي كويسون لان غادي تدخل طيب واحد شويه في الفران. Alors ça, on va passer au four 10-12 minutes à 180 degrés. داكوغ. غادي نديرو في الفران مده ديال 10 حتى 12 دقيقه على درجه حراره 180. Alors ici, on a fait rôtir les oignons avec un peu de beurre, avec de l'ail aussi. Ensuite, quand ils sont bien cuits, on ajoute la crème de coco. Et là, on va laisser réduire et on va ajouter un petit peu de curry. داكوغ. Et on va laisser cuire tout doucement. سا مارش. هذه بالنسبه لاصوص ديال الحوت اشنو درنا؟ خدينا المقله درت فيها شويه ديال الزيت والزبده مع هذا البصله وشويه ديال الثومه، خليتهم حتى تشحروا مزيان. من بعد زدنا ليهم لا كريم ديال الكوكو، غنخليوها هكذا واحد شويه حتى تعقد، ومن بعد غادي نزيدوا ليها الكوري او الكاري. فوالا وهذه هي لاصوص اللي غنديروا مع الحوت. Ici, on ajoute le curry. فوالا تقريبا درنا معلقه ديال الكوري. Une bonne grosse cuillère. On peut en rajouter un petit peu. Et il faut toujours regoûter pour savoir si on en a mis assez ou pas. فوالا وكيف ما قال خصنا ديما نذوقوا باش نشوفوا واش المذاقات كاينه ولا خصنا نزيدوها ولا لا. من بعد ما عقدت لينا لاصوص ديال الكوكو الكوري درناها باش نميكسيوها. حنا غنميكسيوها دابا في الثيرموميكس، ولكن ممكن ديروها في الطحانه العاديه. Alors ici, vous avez du dos de dorade sébaste. Donc on va cuire à la poêle. Il faut préalablement le saler côté peau et côté chair. داكوغ. هنايا عندنا الظهر ديال لا دوغاد اللي غادي يدير ليه الملحه من جوج جهات، ومن بعد غادي نطيبوه غير في المقله. الوغ هنايا مقله عاديه فيها شويه ديال الزيت. On va mettre le poisson. Côté peau. Côté peau, il faut bien rester appuyé dessus pour que la peau reste bien plate. داكوغ. هانتوما ديما الحوت كيدار على الجهه اللي فيها الجلده، وكيف ما قال وركوا عليه مزيان بيديكم باش تجي الجلده لاصقه وما تجيش طايره. On peut le saler côté chair. فوالا مليحه. من بعد ما طاب الحوت من الجهه الاولى قلبنا على الجهه الثانيه كيف ما كتلاحظوا اللون ديالو شحال زوين. ضاف عليه جوج ديال الثومات ومعلقه كبيره ديال الزبده صافي، وغادي يخليه حتى يطيب على الجهه الثانيه. داكوغ. شفتو كيحرك المقله باش هذيك الزبده تجي بحال انموس. فوالا وتيبدا يكبى على الحوت من الفوق. هاد الطريقه البنات ممكن تستعملوها مع اي نوع ديال الحوت، راه كتجي غزاله. ان شاء الله غادي ندوزو للدغيساج ديال الحوت اللي صاوبنا معكم. اول حاجه غادي نديروها غادي نحطو الحوت هنايا في الجنب. فوالا. ومن بعد غادي نحطو هذاك الخضيره اللي عمرنا بها الكورجيت ديالتنا. Ici, on va mettre un tout petit peu de ketchup de poivron. Voilà. On peut mettre les champignons. Voilà, et quelques petites herbes. فوالا. ومن بعد تقدروا تزوقوا بالبريضات اللي عندكم ولا اللي كان باش كيجيب ديك المنظر زوين لاصيت ديالتكم. انا هنايا غادي ندير 3 ديال الوريضات. فوالا. ومن بعد غادي on ajoute un petit peu. On peut juste فوالا نقلبوا شويه كطفي باش تشوفوا. فوالا تيجي الزل. لاصوص كوري. لاصوص اللي درنا بالكوري وبلا كريم دو كوكو. فوالا. هذه برافو الشيف. هذه هي لاسيت ديالتنا كيف ما كتشوفوا، راه زعما طبق ذوقي وكيجي رائع. ميرسي. وغادي نعطيكم كذلك الوصفه ديال هاد لاطويل هذه اللي كتجي زوينه نورمالمون بالالوان. الا ما عندكمش مشكل انكم تستعملوا الملونات الغذائيه تعطي منظر زوين لهذا الاطباق ديالكم. Alors, il nous faut 40 g de farine. غادي نحتاجوا 40 غرام ديال لا فارين. 240 g d'eau. 240 غرام ديال الماء. Et 100 g d'huile. و100 غرام ديال الزيت الروميه. Et un tout petit peu de sel. وشويه ديال الملحه. هاد لاطويل نورمالمون كيكونوا فيها الالوان لان كيديروا فيها الملونات الغذائيه. انا ما تيعجبونيش ندير هذوك الملونات اللي تيكونوا شويه ما مزيانينش للصحه، داكشي علاش غادي نديروا لاطويل طبيعيه. Alors, on ajoute
la farine. Il faut bien être précis dans les pesées. قال لكم بلي خصكم تكونوا دقيقين في هذا في العبارات. On كيف ajoute ما كتشوفوا هو بدا تيخلط المكونات دقه وحده. et on met un petit peu de sel. شويه د الملحه. Il faut bien mélanger le tout, enlever tous les petits grumeaux de farine qui vont se créer. فوالا شوفوا البنات راه بدات يضربها، ممكن ديروها حتى في هذا الطحانه ماشي مشكل، لان باش ما يكونوش لكم دوك الكويرات ديال الدقيق. Voilà, là on va aller les cuire. Donc on va aller vers la poêle. فوالا غادي نمشيو دابا للمقله باش نطيبوها. On prend une bonne louche. On vient déposer une bonne dose tout au long de la poêle. فوالا هانتوما شفتوا خدا واحده لو شويه عامره ودارها بحال البغرير، هذا البغرير المصار هذا. هانتوما هذا هو الشكل اللي كتعطينا، شفتوا كيفاش كتكون مشبكه، غير هو ملي كيكون فيها داك الملون الغذائي كتعطي المنظر احسن من هكذا، يعني اللون ديالها بحال هكذا بحال الخبز. وكذلك وجدنا واحد لاطويل وحده اخرى غادي نوري لكم كيفاش كتوجد، يعني كتشرى بحال هكذا ولكن نعطيكم الماده مناش كتصاوب. كيف ما كتشوفوا عندنا هاد الخبيزات هادو هما مصنوعين من الدقيق ديال لوبيا بيضاء، سميتهم لي بوبادون. شاف بوبادون. فوالا هادو غادي نصاوبوا منهم واحد لاطويل كنقليوهم غيوليو لينا مقرمشين وكيجيو بنانين. شفتوا البنات كتقلاو كي كيولي الشكل ديالها كيفاش كتنفخ، والمذاق ديالها كيجي خطير. ودابا غادي نعطيكم غير فكره على هذا الطبق اشنو وجدنا فيه، ان شاء الله من بعد نعطيه لكم ديطاي. هنايا كنديروا واحد البويون ديال الدجاج اللي فيه الدجاج متقطع كيف ما كتشوفوا، مع شويه ديال الخيزو وشويه ديال البصله وكرافس وشويه ديال الزعتر وورقه سيدنا موسى. كنبقاو نطيبوهم على عافيه تكون متوسطه حتى كيتحمر هو كيطلق الماء ديالو. ما قدرناش نعطيكم الوصفات كاملين لان الفيديو غادي تجينا طويله، داكشي علاش كنعطيكم مره اشنو درنا، وان شاء الله من بعد نعطيكم الوصفات كاملين. هنايا على قبل لو بلا برينسيبال كما كتشوفوا درنا الدجاج اللي طيبوه في الزبده مع شويه ديال الثومه وشويه ديال الاعشاب، وكل مره كيرجع عليه هذيك الزبيده مع هذوك الاعشاب المنسمه. عامل Oui. T'as tout compris? Non. واخا هو راه نص جزائري نص مغربي، نص جزائري ونص فرنسي، ولكن ما تيفهمش العربيه. هانتوما الدجاج كي كيكون اللون ديالو عرفتي الريحه طالعه منه، يا سلام يا سلام. هانتوما شفتوا الحقيقه خصني نعاود معكم هاد لا غوسيت بالديتاي تاخذوها غادي تعجبكم بزاف. من بعد ما طاب الدجاج كيدهنوا بلاصوص اللي وجدها بشويه ديال العسل والقرفه، وكيقطعوا بهذه الطريقه هذه باش يعطينا طريفات زوينين اللي يجيونا في انيقين في الطبيصلات ويجينا طبق ذوقي بامتياز. هنايا عندنا لا بيوري ديال لي كاروت اميريك سي سا. فوالا، ومن بعد غادي نحطوا الدجاج اللي طيبنا هنايا في الجنب. فوالا. Après tu peux mettre la carotte ici. ومن بعد كيف ما شفتوا غادي نديروا كلشي بخيزو، يعني سي سا. فوالا غادي نحطوا هاد الخيزويه هادي، وشاف ميريك غادي يكمل الدغيساج باش يعطينا اللمسه الفنيه ديالته. Là on a des petites lamelles de carottes marinées à la fleur d'oranger. فوالا هاد الخيزو اللي دار واحد شويه خيزو دوزو في الماء الزهر، لان لاصوص درناها بالقرفه، يعني هذا بلا شويه حلو مالح، سي ان بلا سكري سالي. Voilà c'est ça. فوالا. وهنايا عندنا لي كاروت حتى هادو راه خيزو شيبس موف قلاه في الزيت باش يعطينا الكروستيون لاسيت. Voilà. Et ici on ajoute la sauce de volaille réduite avec du miel et de la cannelle. فوالا هنا في الاخر زاد لاصوص ديال اللي خلاها حتى تعقدات مزيان، وزاد ليها شويه ديال الكانيل القرفه وشويه ديال ميل العسل. فوالا. Et on ajoute un petit condiment date. هنايا طحنت شويه ديال التمر مع شويه ديال املو باش يعطي لنا هذيك اللمسه المغربيه. سا سي ان طاجين ريفيزيتي. Voilà un petit peu. فوالا هذا طاجين مغربي بطريقه غاسترونوميك.
ودابا غادي ندوزو للدغيساج ديال لاميز بوش اللي وجدناه بطرطاغ ديال نواه سانجاك اللي غادي نقدموه في هاد لاصيط اللي درنا فيها المايز وغادي نوضعوا عليها واحد الكوكي د سانجاك اللي غادي نوضعوا عليه طرطاغ. Alors ici, vous avez le tartare de Saint-Jacques فوالا avec des pommes, Oui. du cerfeuil haché. فوالا هنايا درنا سانجاك طرطاغ فوالا بالتفاح Et ومن بعد ici, vous avez la petite tuile pour apporter du croustillant. فوالا مع لا تويل اللي درنا معكم. هنا غادي ندغيسيو السانجاك الثاني خدينا اسياد حمراء يعني باش نشونجيو شويه لي كولور وغادي نوري لكم كيفاش غادي نديروا الدغيساج. Alors ici, on va mettre la purée de courge butternut. هنايا درنا لا بيغي ديال القرعه من بعد غادي ندير لي نواد سانجاك ديالنا اللي دوزناهم في المقلاة. شفتوا المره الفايته كيفاش طيبتهم يعني ما تفوتوش ليهم دقيقه لكل جهه. فوالا Alors ici, on va ajouter les petits champignons, les shimeji. فوالا وضفنا ليهم هذوك لي شامبينيون اللي شفتوا كيفاش طيبناهم غير في السوجه الحلوه وشويه د الملحه. Voilà, 3 petits champignons. Ici, on ajoute quelques petites pousses de petits pois. هادو البنات وريقات ديال الجبانه تيكونوا شويه بحال اللوايه ملويين. Voilà, comme ici. Et toujours pour finir, on ajoute toujours une petite fleur de sel. فوالا وفي الاخير كنضيفوا واحد اللمسه صغيره ديال فلور دو سيل. وفي هاد لاصيط هادي غادي نديرو ان شاء الله الدغيساج ديال المقبله الثانيه اللي كتكون من الطول الاحمر مع لافوكا. كيف ما كتلاحظوا كيوضع واحد الشريحه ديال الطون غوج وتيدير من بيناتهم شويه ديال لافوكا. يعني هنايا استعملت 3 ديال المرصيات د لافوكا و3 المرصيات ديال طون غوج. فوالا وهنا غادي نكملوا الدغيساج ديالنا بهاد النقيطات ديال لا بوري ديال بوافرون ومن بعد غادي نديروا شويه ديال الورد. ابخي هنايا في الفوق غادي ندير واحد المورسو صفر وغادي ندير لي تويل اللي صوبنا. فوالا وفي الاخير غادي ندير شويه ديال الزنجلان اللي عرفتوه تيجي مزيان مع طون روج. وفي الاخير واحد شويه ديال ويل دوليف هكذا باش يعطينا البريونس لاصيت ديالنا. هنا غادي نديرو دغيساج ديال لونطري الثانيه اللي كاين فيها الكراب ودرناه مع واحد لا مايونيز بالزعفران افيك سافرون. سي سو. وباش نعطيوها هذاك الكوتي مغربي درنا ليها الزعفران. وهادو لي تويل ديال البوبادوم اللي وريت لكم قبيله يعني الدقيق ديال اللوبيا وغادي نذوقوه بشويه ديال كيتشوب دو بوافرون. هاد الكيتشوب دو بوافرون اللي صوبناه قبيله. فوالا Après, on ajoute un tout petit peu d'huile d'olive. وي في الاخير غادي نديرو هاد الوريقات هادو سا سابيل كومون Des oricres. ياك سمعتوه. المهم انا راه ما عرفتهمش. فوالا وهذه هي لونطري الثانيه كيف ما كتشوفوا. برافو شيف. Merci beaucoup. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو للدغيساج ديال الديسير ديالنا اللي غادي نزوقوا لاصيط بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. طريقه سهله كناخذوا غير واحد المعلقه ديال الكولي ديال الفرامبواز اولا ديال الفريز وكنبداو نوركوا عليه بالمعلقه وكندوروا الطبسيل باش كيطير لينا هذاك الكولي على كامل لاصيط اللي تيعطينا هذا الشكل اللي تيكون عشوائي ولكن كيعطي واحد الجماليه للاصيط ديالتنا كيف ما كتلاحظوا. Alors ici, on a déjà le coulis fruits rouges. Voilà. On va ajouter la mousse chocolat blanc. هنايا درنا لا موش شوكولا. الا بغيتوها البنات ندير لكم لا غوسيت ديالها كتجي بنينه. فوالا ومن بعد غادي يبدا يدور عليها هذوك لي فخوي. Là, on ajoute les fraises. فوالا عندنا الفريز صافي وكيستمر كيوضع هذوك لي فريز ديالو. هنا تقريبا عندنا 3 ديال الفريزات مع
جوج ديال لي فرومبواز اللي مقطعين على جوج كيف ما كتلاحظوا. المهم كتستعملوا الفواكه اللي كيعجبوكم، ومن الاحسن يكونوا في الاحمر باش يجيو مواتين مع هاد لاصيت هادي. اللي كيهم هي هذيك لاموس والشوكولا البيضاء اللي ان شاء الله غادي نحطها لكم في القناه. ومن بعد غادي نزيد واحد شويه ديال الكرامبل. هذا الكرامبل صوبناه باملو ديال كاوكاو، فيه لوغو ديال كاوكاو جا غزال حتى هو. ومن بعد غادي نديرو شويه ديال الكولي كمسا، وغادي نديرو هاد الوريقات ديال البيتخاف بحال هكذا، غير 3 ما نكتروش باش ما يجيش تبصيل ترو شارجي. فوالا. وفي الاخير غادي نديرو واحد شويه ديال بسكوي ديال سبيكولوز هكذا من الفوق. وهذا هو الديسير ديالنا كيف ما كتشوفوا كيجي عاطل العين. ميرسي شاف. وهكا وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. كيف ما كتشوفوا شحال ديال الاطباق اللي وجدنا مع الشاف، ودرنا اطباق ذوقيه بامتياز. كيف ما كتشوفوا الجمال، يعني العين كتاكل قبل من الفم كما كنقول ديما. وكنتمنى ان هاد الاطباق يكونوا يعجبوكم والوصفه اللي عطيناكم تكون عجبتكم. Merci Médéric. Avec grand plaisir, Anan, merci à toi. Merci. Alors, je tenais aussi à dire un petit mot. Oui. Donc, c'est pour les quantités. Souvent en gastronomie, les gens pensent que les quantités sont trop petites. Oui, mais voilà. il faut penser qu'il y a quand même énormément de plats. Voilà. Donc, comme là, ici, il y a un amuse-bouche, 3 entrées, 2 plats et un dessert. Voilà. Donc, ce qui fait beaucoup de quantité. Exactement, t'as raison. حتى انا ديما كنسمع الناس كيقول لك ايوا لا غاسترونومي داكشي غير قليل كاع ما يشبعني، ولكن ملي تعرفوا بان لا غاسترونومي ماشي هو بلا ولا جوج، هو بزاف ديال لي بلاك ذوقيه، يعني كتذوق وكدوز لحاجه اخرى وكدوز لحاجه اخرى. يعني تخيلوا معايا هنايا عندنا واحد لا ميزبوش، وعندنا 3 ديال المقبلات، وعندنا جوج ديال الاطباق عاد الديسير. يعني ما كتجي توصل للديسير حتى كتكون انت ديجا شبعتي. يعني عارفه بانه الناس يقول لك لا والله ما ناكل كسكسو، ولكن ما فيها باس نبدلوا شويه، نخرجوا شويه على العاده، يعني نسافروا ونعرفوا قصد اننا نسافروا بالمذاقات ديالنا ونديروا اطباق ذوقيه. Merci une autre fois, chef Médéric, merci beaucoup. Merci à toi, Anan. Et aussi, cette vidéo, je l'ai fait de mon propre gré pour faire plaisir à Anan. Oui, donc, je l'autorise à la poster sur YouTube. فوالا، خديت لا بيرميسيون ديالته باش نحطها في يوتيوب. اللي عندو الحنش يخاف من الهبل، يعني عطاني لوتوريزاسيون باش نحطها في يوتيوب. شكرا لكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. باي باي. À bientôt. À bientôt.